قبل ما نبلش الاكتيفيتي ابي كل المدرسات، كل الاطفال، كل الامهات. ليش انا قلت مدرسات؟ لان يحتاجون هذا الشيء، انا متأكدة. في ابليكيشن اسمه دبدوب، ينن الابليكيشن عجيب، ابيكم كلكم تسوون له داونلود الحين. الابليكيشن وايد فكرته تينن، فكرته غير يعني دايما يعني احنا نحتار بهدايا الاطفال، او مثلا بنتك او ولدك نجحوا، تبين تبي لهم مثلا هدية، تبين انتي بالدوام مثلا تبين شي تفاجئين عيالك، تبين هدية ما لك خلق تروحين مثلا بالزحمة ولا شيء، من الابليكيشن. انزين انعزمتوا عيد ميلاد اطفال، حفلة تنكرية، الكوستم، لبس الكوستم موجود بالابليكيشن. الالعاب، الهدايا اللي موجودة، كل انواع الهدايا، سواء هدايا تعليمية يعني العاب تعليمية، العاب كل الالعاب. باختصار راح اوريكم الحين كل شيء قدام عينكم، حتى قصص فيه. دايما بصراحة يعني العاب يعني صدق انا مرات يعني ودي اشتري حق خلود صغيرة هدية، او مثلا لعبة بيها تستانس شيء، بس ما يخلق مثلا اروح اطق درب وبالزحمة وما يشنو. فهذه اذا عندكم انعزمتوا عيد ميلاد فجأة، اذا مثلا بالمدارس مرات يسوون حفلات حق اطفال، مثلا يبون الياهل مثلا يلبس الشخصية الفلانية، توهقتوا، راح تدشون الابليكيشن راح تحصلون كل شيء. حتى المدرسات مرات يبون يشترون هدايا حق بناتهم الطالبات او الطلبة، يبون اشياء دشي تلاقين في الابليكيشن. وبالنسبة حق التوصيل خلال 4 ساعات، مو 4 ساعات لا، يعني يقولك الماكسيموم الوقت التوصيل 4 ساعات، بس تلاقينه خلال 2 3 ساعات يكون عندك. والالعاب يعني اللعبة تيكم مغلفة ومعدلة وبالكرت، وانا ترى راح اطلب وبحط عنوان بيتي، اول ما ارجع من المخيم بصور لكم الهدية قدامكم عشان تشوفون طريقة التوصيل وايد سهل الابليكيشن. وعندي كود خصم، كود الخصم نفس اسمي بالسناب خلودي. وشيء ثاني ان شاء الله الشهر الجاي هذا الابليكيشن راح يكون موجود ومتوفر في السعودية باذن الله. يلا نشوف الابليكيشن. يهبل الابليكيشن عجيب. شوفوا هني الالعاب الجديدة، هني قسم الاولاد يعني العاب حق الصبيان صغار، العاب حق البنات، واقسام ثانية، وهني البحث. خلينا نشوف مثلا، خلينا نشوف هني بشكل عام الالعاب. حتى هذولي الالعاب الغريبة اللي هابين فيها الحين هم موجودين. شوفوا هذولي كل الالعاب. انزين خلينا نقسم مثلا، نشوف الاولاد. هذه الاولاد هني العابهم. شوفوا حتى قصص فيه، حتى قصص يعني شغلات تعليمية تثقيفية، في هدف. عندنا ألعاب بسيطة تفرح الياهل. هذه حلوة الطيارة. شفتوا هذا اللي فوق؟ هذا حسب الأعمار، يعني مثلا كذي الألعاب الصغيرة اللي الياهل توه يبدأ يمسك. إنزين خلينا نشوف هني الأقسام. طقوا على الأقسام، مقسمين لكم الألعاب اللي أنتوا تبونها، بدال ما تدورون. أنا اللي وريتكم إياه توا بشكل عام. إذا مثلا تبون الألعاب اللي تصير أطقم، إذا تبون ألعاب خليجية، ألعاب خليجية، أوريكم الألعاب الخليجية شنو قصدهم فيها. عرفتوها؟ نحشي الذيب، هذا أتوقع موجودة، دورها كان زين موجودة، أطلبها الحين. عرفتوا الألعاب هذه الحماس، كل شيء موجود هنا.
خلينا نشوف الألعاب الخارجية إذا تبون دوارف وكذي. طاو شيء عجيب أمبي. راح أطلب حق خلود صغيرة الحين. أمبي طاو كيوت وايد حلوة. اي وبعد بقول لكم شغلة وايد مهمة، بس خلينا نشوف بعد الأقسام الباجية. الألغاز، ألعاب اجتماعية، كله راح يعني تجيكم داشين محل ألعاب كبير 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 بس بالتليفون ابليكيشن. ألعاب تعليمية، ها مهم، هاي كلها أشياء تعليمية. خلينا نشوف الشخصيات. يما فدوة أنا حنشتري لها دكتورة. يما الكياتة. قصص، شوفوا هني القصص. والله وايد حلو الابليكيشن. هني عندكم السيارات. واي خلود الصغيرة، تعالي شوفي السيارة، تعالي. سكوتر. الله حلو. طاي نفسي هاي خلود صغيرة، سيارتها خربانة، بشتري لها سيارة ثانية. كيوت. سكوترات وحركات، أبوي وايد حبيته. هذا حلو عجيب. في شغلة بعد وايد مهمة تعرفونها، إن أسعار الألعاب كلها ما تزيد ولا تنقص دينار عن سعر السوق، نفس السعر بالضبط. عليكم بألف عافية. أنا الحين أبي أوريكم الحين لما شنو بطلب حق الصغيرة وأحط الكود وكم يخصم لي. أول ما أرجع البيت راح أشوف الهدية. ما وريتكم الشيء المهم حق المدارس وحق الأعياد ميلاد اللي هي الملابس التنكرية. شوفوا واي طراقات والله أطلبها حق خلود الصغيرة. كيوت. الأعمار من 3 ل4 سنين هم بطلبه. واي بموت مو قادرة قاعدة يمي خلودي، قاعدة أوريكم الابليكيشن ولا يعني سخرة، قاعدة تقول ولا خلود صغيرة تقلدها. توني استوعب، قاعد أقول يا ربي شنو هذا. عقب استوعبت قاعد أقول خلود صغيرة ايش تسوي تقلدها. والله طلبته هذا. يلا يسعد قلبك يا خلودي. شوفوا هني كل الأشياء. يما حناسي حبارني. سنفور، طباخ، كل الأشياء الكاستم راح تلاقونها هني حق الأطفال. أمبي أشياء عجيبة. شوفوا الأسعار، ترى نفس السوق، تقدرون تقارنون، ترى نفسه. أنا شايفتهم، هذا حلو. هني بعد شو اسمه الرسم، طين، طاولات الرسم، أشكال. عرفتوا النظام عجيب ترى. الله ودي أطلب حق خلودي الصغيرة. طيب كم سعره؟ راح أطلب هذا. هذا شنو؟ التلوين. لا بطلب لها هذه. يعني لا تقولون هذا ما أخذه، بموت. شنو هذا؟ أمبي الألعاب اللي شنو يا هال. واي هذولي اللي شريتهم حق الصغيرة. إتمام عملية الشراء، الدفع الفوري. لازم أسجل، خل أسجل وأجيكم. بعد ما تحطون تفاصيل عنوانكم كل شيء والرقم، يقولوا لكم إن الهدايا تبونهم على شكل هدية ولا لا، ولا عادي شي مو يعني، عشان إذا هدية يغلفونهم كرت،
وهذا يعتبر الكرت. أنا طالبة 6 أشياء. أول واحدة الدكتورة، زي الدكتورة وأدواتها، إلى خلود الصغيرة، من خلود الكبيرة. وشنو الرسالة؟ مثلا باشكن لوبنز يا مامي. إضافة. ما حطيت الرقم. هذا المبلغ اللي المبلغ كامل ملوت الأشياء. زين، الحين بنحط الكود مالي خلودي. استخدام. كم خصم 49، ونقول 49.5 صار 47 و200 فلس. حلو، خصموا مني 5 دنانير، وايد زين.